قال لي خويا الشينوا عندك تشوك. وين شريف؟ هانية انا يلا فيق من الناس، غدا ان شاء الله السبت. انت كتسمع مو مسبانه، مالك اصاحبي داخل سخون اصاحبي، حرقني يدينا. مالك اصاحبي، مالك اصاحبي، عاب شوية، مالك عاب شوية اصاحبي. الصابون وحديده تغدى. كيفاش تغدى؟ راه عندي سلعه ديال الناس. انت ديما فيك الدخلة هادي، ها ديما فيك الدخلة هادي. انا ما عنديش دابا. صاحبي زرب عليا، تندر معاك اصاحبي، زرب عليا الله يرحم والدين. لا تدم هاد المصبانه هادي، وكندر ما بقاش تغوش عليا الله يرحم والدين. سي خليني خدام خويا، دير له حديده الله يحفظك. حديده عارف بحيدة التكموشات. مال هذا بغيت حدو بحال ولا تقول لي زرب عليا، هي هادي. وسير بحالك اصاحبي، راه الكوسين مكمش. اوريك كوسين، ما نوريك، راه اوريك كوسين خويا. حيدي هاد التكموشات هادي، هاد التكموش حيدو، زرب عليه اخويا الله يرحم والديك. حديده سير ضرب واحد الدويره وترجع عندي. يلاه ضرب واحد الدويره، زرب عليه خمسة في حي بالزربه اصاحبي. راه خشم مو هنا، خلي موك يتحرك ولا خليك يتحرك. سير بحالك خويا، صبر واحد 10 دقائق وترجع عندي، تنقدرك 10 دقائق نصدقك انت على الناس. يلا خويا زرب عليا، كتبغي بالزربه انت، ديما كتزرب عليا، ديما عندك مناسبات وما ديرش شي خدمة ديال الزربه الله يرحم الوالدين. هاي كتزرب علينا، تبقى ما كاين لا عراضه لا والو. تيبان لي خلينا ندوزو هاد المناسبة على خاطرنا الله يرحم الوالدين اخويا نور الدين. وصب لك السروال عب شوية اصاحبي. بغيت هاد الزربه اصاحبي، قسما بالله كتزرب عليا ديما اصاحبي. قاعد ارقري بلايزا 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 بلايزا. راه خدام ما بقاش غوت عليا الله يرحم راسي على امك مصر الراس. الركراكي خدم خدم اصاحبي، قاعد الركراكي. عرفوا الخدمة اللي تتايا بحال يستعين النووي الخدمة ديال جهنم. ماشي عباد الله كيطيب في الطواجن ولا كيطيب في الحديد. سير اصاحبي سير، الحرام ماشي ماشي. اي امك نشدك كنت عباك يعني، خليني نسخط والدين سنة بعد مني. كيف دعوتكم اخوتي المغاربة ودعمتوا معايا. انا بصراحة ما كذبتش عليكم، مابقيتش نبغي نصور راسي، وليت نبغي نصور فيديو كتكتبوا لي تعافيتي تعافيتي. علاش تعقدت بهذه القضية تعافيتي؟ نفس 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 نفس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خوتي المغاربة اللي داخل الوطن وخارج الوطن، تحية المغاربة كاملين. شكرا للحب ديالكم، شكرا على الدعوات ديالكم، شكرا على التضامنات ديالكم. فاجأتوني بزاف، فاجأتوني بزاف. المغاربة كاملين، دول العرب كاملين، حتى واحد تبغي تشيلو الصحة ديالو شي حاجة. ولكن أنا وخلي تزع بيا بالشر ولا بالخير مسامح كاين، حيت الصحة أعز حاجة عندي في الحياة. المغاربة كاملين ودعوتكم كلها واقفة معايا. أنا ما عمركش نضل نوصل للدرجة هادي، ما عمرك توصل ليها كاع. بسببكم كنشوف مغاربة وكنشوف فيديوهات تيجي شي وحدين كيسلطوا عليا شي مرض انا فيه السرطان. حشومه عليكم اصاحبي، كتزيدوا تمرضوني اصاحبي. كنشوف انا المغاربة في ستوريات الدعوات ديالكم كنتفاجئ كنفرح، تقول ويلي واش انا حتى لهاد الدرجة هادي، واش انا عزيز على المغاربة. كنشكركم بزاف، كنشكركم بزاف المغاربة. انا حاجة اللي مأثره عليا خوتي المغاربة هو الوزن ديالي كيطيح والتسخسيخه، التسخسيخه والوزن ديالي كيطيح. من هادشي كامل غنشوف الطبيب ان شاء الله، نشوف ردة الفعل ديال الطبيب. مشيت عند الراقي ما فهمتش، انا ما فهمتش هادشي كامل، ما فهمتوش انا، ما كنتش موقع هادشي. حتى انا ندير يقيني في الله، ندير يقيني في الله ماشي في العبد. ولكن العبد ولي اذاك. الله عز وجل ماشي ولي اذاك، اذاني العبد. وسامح كريم. انت شتيني في هاد الحالة ياك، شتي الصحة ديالي كدوب ياك، شو استفدتي يا صاحبي؟